السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. مشتاق لكم، اعذرونا على يعني المتابعة، ماكو متابعه، اشتراك شو ماكو. شباب هذا ستوكو مرمري، اول ما تشتغل به ضربه اساس وضربه تاخذ جام وضربه قاط على طول بالطول بالشفره وتاخذه عرض، من تكمل تضربه فيه اذا تريد دمار يطلع عندك دمار، شو تسوي له؟ فيه تضربه فيه من تخليه ينشف السعقي هي تضرب. انا عندنا المصور. ينشف والسحقي حيل تبقى تحرق ايدك، تبقى نفس بازل. هاي العملية شوفها. انا ذكي الشخوط من اخليه هيك بعدين اسحقه يصير عندي دمار يطلع. سهلة كلش بسيطة مو صعبة. الستوك المرمري. يا سيدي هاي العملية مال مرمري هيك هيك يضرب نفس هذا الشغل يصير. واضح انا علاوه صورتي واضحة؟ واضح. شوفوا هيك. وبعدين نكمل كم ضلع من نحرق به، ولا تنسون الاشتراك والاعجاب اكثر.